الخوت، دابا غنهزو الارباح ديال اليوتيوب. السلام عليكم اخواتي، مرحبا بكم في فيديو جديد، نهار جديد. سي ولا كنتي انت ولا انت اول مرة كتفرج فيا، ما تنساش تابونا في la chaîne ودير j'aime la vidéo. رمضان مبارك الخوت، يدخلوا علينا الله بالصحة والسلامه. هذا واقيلا هو اليوم السادس عندنا في رمضان. اكادير باردة والله الا كاين واحد الجو اللي زوين بزاف، كاين واحد الجو زوين نوريه لكم دابا. ما كاين لا ريح لا والو. هنا في اكادير كاين شوية ديال البرد، داكشي علاش قالوا لي في مراكش بان كاين الصهد بزاف. والله الا تحية لكم الناس مراكش، ما عرفتش في المدن الاخرين كاين الصهد ولا البرد. اي واحد كيمشي مدينة يكتب لي المدينة اللي كاين في ال commentaire ويكتب لي واش عندكم الصهد ولا البرد. حنا الحمد لله عندنا الجو زوين بزاف. so اليوم قررت بزاف في ال commentaire كتقولوا لي خصك تحيد هادشي هذا، هادشي خصك تحيدو رمضان هذا وداك الشيء. اليوم ان شاء الله غادي نمشي نجيب الصباغه، نجيب ديك الحنة السوداء اللي وغادي نديرها للشعر، نشوف نيت واش يتحيد هادشي ولا ما غاديش يتحيد، ونحيدو ونبارطاجي معكم ان شاء الله. دابا غنمشي للحانوت ان شاء الله والصباغه ونصبغ لكم هادشي. وقولوا لي كي داز عندكم رمضان، واش قضى عليكم ولا قضيتو عليه؟ كتبوها ليا في les commentaires. دابا غنمشي نجيب الصباغه باش نجيبها. ما تنساوش تدخلوا عندي الانستغرام ديالي الا كنتي باقي ما دخلتيش ليه. دابا نمشيو للحانوت نجيبو الصباغه ديالنا، نديو حيدو الزعوريه. ارى لينا شي حنة السوداء. هيا الخوت، هادي اللي غنديرو باش نحيدو بها داكشي. شنو هو داك؟ شم الله فيك هذا ولا والو؟ ها هو حتى انت تخشى في الفيديو، والله فيك ولا والو؟ ضروري ضروري. المهم غادي نديو الحنة السوداء باش نحيدو هادشي هذا. اللي خصو شي حاجة يجي مرحبا. شوش تبارك الله، التمر كلشي كاين ياك. اللي خصهم شي حاجة فين يجيو؟ يجا مرحبا بك. ياك، الله يحفظك. يا الخوت يلاه جيت من الحانوت شريت هادي، دابا غادي ندخل للدار باش نديرها. ندخل للدار باش ندير هادي نقادها ونجي للجرده نسقيها. عندي هاد الجرده شحال هادي ما سقيتها، غنسقي هاد الجنب هذا وهاد الجنب هذا حتى هو غنسقيوه ان شاء الله. بما ما نديرو الصباغه ونجيو نسقيوه. يلا جبتها دابا، ها هي طريقه الاستعمال. سولت واحد الدري قال لي هادي تحلها بحال هكا، يكونوا فيها جوجات، تحلها ودير ليها الماء. دابا نحلوها، نديرو ليها الماء ونديروها. قال لي خصك ترد البال غير لا تقيس لك جبهتك ولا شي حاجة، ولا تبقى حتى هي مصبوغه. بان لي غادي ندير اللي قات ولا اللي لقيت في الدار ولا اللي ميكات في يدي نصبغها. غادي كاع تحل. ها هي الخوت، غادي نمشي نزيد ليها الماء ونحركها مزيان عاد نرجع لكم. نحيد النظر الخوت وغنديرها. الخوت تسنيت اكثر من ما عرفتش نلصق فيها هادشي كاع يدي، شوف شي يدي صباعي كي دايرين. اني المهم دابا شي ربع ساعة ولا نص ساعة دابا باش حيدت هذاك الشيء، ديك الصباغه دابا اللي دابا كلشي رجع كحل. غادي نغسلو ان شاء الله في الروبيني هنا، غنغسل شعري الروبيني هنا وغادي نشوفوا النتيجة النهائية ان شاء الله. هادشي نتوما اللي قلتوا لي في les commentaires، كاع ما بغيت نخلي هذيك الشيء هكاك، خليك الزهري هكاك الفانكاوري، ويني قلتي لي حيدها صافي غادي نحيدها دابا ان شاء الله. يلا خوت دابا غنهزو الارباح ديال اليوتيوب. كاع ما خدامه بعدا. خوتي ها هي النتيجة النهائية، شعري هكا خرج. دابا خرجت نمشي نجيب شي بركة صيفطوها لينا اليوتيوب ان شاء الله باش ندوزو بها رمضان ان شاء الله. الخوت كما كتعرفوا رمضان هذا وشعري هكا داير، حيدناه كاين شوية د الريح وبالي بحال الجو ديال الشتاء. دابا غنمشيو نجيبو شي بركة ان شاء الله من البنكه. مشيت للبنكه الاخرى لقيتها ما خداماش، دابا غادي نمشي لشي بنكه اخرى ان شاء الله. تشوفوا البنكه ديالي، انا عندي البنك الشعبي، تشوفوا شي بنكه اخرى محلولة وداك الشيء، شي بنكه تكون خدامه وهداك الشيء باش نمشيو نجبدو منها ان شاء الله الفلوس. احنا الخوت دابا نمشيو نجبدو نشوفوا واش خدامه هاد البنكه حتى هي ولا ما خداماش، نجربوها واش خدامه. يلاه جيت من البنكه، لقيت الاولى مشيت ما لقيتهاش خدامه، مشيت للثانيه لقيتها خدامه. جبنا ديك البركة الخوت باش غادي ندوز رمضان. So راه درت لكم واحد الفيديو، بزاف الناس كيسولوا على داكشي ديال الارباح. اللي باقي ما شافوش راه غادي تلقاوه في ال description. درتو لانه واحد الشركة صيفطت ليا شي كتوبة وشي بارتيل باش نتصور بهم وداكشي، وكل 10 تصاور كيعطيوك فيها 300 درهم. راه شرحت كلشي باش ما نحرقش لكم المراحل وداك الشيء. غادي تنزلوا لتحت ال description لتحت ولا في اول commentaire غادي نحط لكم ال lien ديال الفيديو، دخلوا تفرجوا فيه. الناس اللي بغات تستافد كيفاش تربح الفلوس وهداك الشيء، داك الشيء ساهل بسيط بزاف، غير الا بغيتي تربح الفلوس. بزاف الناس كيسولوني على داك الموضوع، تلقاو الفيديو باش ما نحرقوش لكم تفرجوا فيه، غادي تلقاو ال description دخلوا ليه. وصلنا la fin du vidéo، كنتمنى يعجبكم الفيديو. هذا الفيديو يكون قصير، ما تنساوش ديروا like ويدي باقي فيها هادشي، تابوناو في la chaîne الا كنتي اول مرة كتفرج فيها. So تهلاو في راسكم حتى الفيديو جديد ان شاء الله و vlog جديد ان شاء الله. Peace اخوتي، bye. قلت لك هاد البنت هي يلاه حلات شركة جديدة وعندهم داكشي د الحوايج، تيشيرتات وداكشي. الناس اللي مهتمين بهداك الشيء درت لكم فيديو في القناة الثانيه، في القناة الاولى ديالي، باش تفهموا، باش نشرح لكم كلشي. المهم هاد الكتب هادو كتجيب كتصور بهم في الاول، كتصور بهم وكتلوحهم وكتصيفط لهم التصاور. هما دوك التصاور كيستغلوهم، كيلوحوهم في ال site ديالهم وداكشي باش يديروا التسويق راسهم، الاشهار راسهم، بلا هما ما ديك الساعات ما يمشيو يديروا الاشهار يخلصوه في داكشي التلفازه، فهمتي، بلا ما يخلصوا بزاف د الفلوس في التلفازه. كيحاولوا يقلبوا على الدراري اللي شهروا لهم داكشي، الدراري اللي شوية محركين في الانستغرام، مشهورين واحد شويه. المهم غادي نحلوهم دابا، فشت معاه كاع باش نحل هادشي. انا كنشرح لكم هادو اللي قلت لكم غادي تصور بهم بحال هكا، مثلا هذا الكتاب هذا. المهم الخوت غنشرح لكم الطريقة كي دايرة. مثلا تصور به بحال هكا، ولا تكون لابس مزيان، ماشي بحال هكا، تكون لابس شي حوايج زوينين وتكون مثلا جالس تصور بحال هكا وتصور وطاقيهم. هما هادوك التصاور كيهزوهم كيلوحوهم في الانستغرام ديالهم وال site ديالهم. من بعد فاش كتصور هما كيصيفطوا لك شي حوايج، شي تيشيرتات ديالهم فيهم هاد السميات وفيهم اللوغوات ديالهم بحال هكا، وانت كتصور بهم. وهما ديك الساعة دوك التصاور كتصيفطهم لهم وكيخلصوك مع هادشي 300 درهم لكل 20 تصويره ولا ما عرفت شحال. المهم داكشي راه ها هو ال site ديالهم، راه قلت لكم سميتو Fiche Scientifique. غادي تدخل عندهم، غادي demander فابور، هما كيجيبوا هادشي فابور، ما كتخلص عليه والو، كتعطيهم l'adresse ديال الدار، كيجي لك FedEx ولا DHL ولا دوك الشركة اللي كاينه، كيجيو كيصيفطوا لك. وديك الساعة انت كتربح الفلوس، كتصور لهم داكشي. هما علاش هما دابا تسولوني بزاف في commentaire، هما اش غادي يستافدوا منك؟ واحد الحاجة اللي غيستافدوا منك انك انت كتجي كتصور بهم وداكشي، هما كيلوحوه في فيسبوك وكيسبونسوريزيو، كيلوحوه في الانستغرام، عوض ما يخلصوا التلفازات ولا يخلصوا باش الاشهارات بسبب الفلوس. هما من الاحسن ليهم يخلصوا غير شي واحد مثلا بحال يعطيو 300 درهم كل 20 تصويره.